الآن راح نوريكم كيف نسجوا الذراع. طريقته سهلة جدا. راح نبداو بحلقة ومن بعد نسجوا فيها 6 من غرزة الإكس ونبدأ نصعد حتى نحصل على هذا الطول. لاحظوا معايا الآن كبداية راح نعمل حلقة بهذا الشكل وننسج عليها 6 من غرزة الإكس. بهذا الشكل. الآن راح نسحب الخيط ونغلق الحلقة. لاحظوا معايا هنا في الغرزة الأولى من غرزة الإكس راح ننسج فيها 2، يعني في كل غرزة راح تعملي 2 من غرزة الإكس، وراح يتشكل عندك المجموع هو 12 من غرزة الإكس على كامل الحلقة. لأن أكيد راح تعيني البداية تاعك وتنسجي في كل غرزة 2 1 2. الآن في الغرزة الموالية أيضا 2 من غرزة الإكس لحتى يتشكل عندي المجموع على كامل الحلقة هو 12. بعد ما كملنا ونسجنا 12 من غرزة الإكس، الآن الحلقة الثالثة راح نسج غرزة واحدة من غرزة الإكس عادي. في الغرزة الموالية راح نسج 2 من غرزة الإكس، في نفس الغرزة أيضا 2. الغرزة الموالية راح نسج 1 من غرزة الإكس عادي، من بعد نسج 2 من غرزة الإكس في نفس الغرزة نفسها 1 2. يعني بنفس الطريقة راح تنسجي 1 2 1 2 من غرزة الإكس على كامل الحلقة، وراح يكون عندك المجموع هو 18 من غرزة الإكس. الآن هنا راح نرتفع ننسج عادي من غرزة الإكس بدون زيادة أو نقصان، نحافظ على نفس المجموع هو 18 من غرزة الإكس. الآن راح نرتفع أنا ب3 حلقات بنفس المجموع، عندنا 1 2 3 4 5 حتى 6 حلقة. راح تكملي عادي. هنا بعد ما ارتفعت 3 حلقات نسجت وحافظت على المجموع هو 18 من غرزة الإكس. الآن حلقة 7 راح نسج 1 من غرزة الإكس عادي، هذه تعتبر غرزة واحدة. من بعد نسج 2 بنصف السلسلة، نسحب الخيط نسج تصبح لنا غرزة واحدة. نكمل بنفس الطريقة، راح نسج 1 من غرزة الإكس عادي و2 بنصف سلسلة. راح نكررها على كامل الحلقة، وراح يكون عندي المجموع هو 12 من غرزة الإكس. لاحظوا معي هنا بعد ما ارتفعنا ب7 حلقات، الآن حلقة 8 راح نسج فيها عادي بدون زيادة أو نقصان. راح نحافظ على نفس المجموع هو 12 من غرزة الإكس. والآن راح نرتفع 25 حلقة، راح نحافظ على نفس المجموع هو 12 من غرزة الإكس. راح نرتفع هذا الطول راح يكون 25 حلقة. المجموع الكامل هو من البداية حتى النهاية 32 حلقة. لاحظوا معي البنات هنا بعد ما ارتفعت ب 32 حلقة نتشكل عندي الذراع. كنا خلصنا عمل الذراع. بالنسبة للساق قدم الدمية راح نستعمل فيها اللونين. في البداية راح نستعمل اللون الأبيض، راح نمشي مانيش راح نستعمل حلقة، راح نعمل سلسلة وننسج عليها ليتشكل عندي القدم والساق. بالنسبة للقدم أنا هنا جبت اللون الأبيض. راح تعملي عقدة ننسج سلسلة فيها 11. نسجنا سلسلة فيها 11. الآن راح ننسج فوق هذه السلسلة، نخلف هنا وروح للسلسلة الثانية وننسج 9 من غرزة الإكس 1 2. راح ننسج عادي.
8 9. الآن بعد ما نسجت 9 من غرزة الإكس، لاحظوا معايا أنا هذه السلسلة اللي بقات لنا راح نديرو فيها 3 من غرزة الإكس، راح ننسج فيها واحدة، في نفسها راح ننسج 2 3. الآن السيجة تاعي راح تكون من هذا الجانب، هنا راح ننسج 8 من غرزة الإكس عادي، في نفس الوقت الخيط هذا المتبقي ننسج عليه. أربعة 5 6 7 8. لاحظوا معايا بالنسبة للغرزة اللي بقات لنا راح ننسجوا فيها 2 من غرزة الإكس، هنا 1 2 بهذا الشكل. الآن نرتفع الحلقة الثانية، راح ننسج في البداية غرزة الإكس عادي هنا بهذا الشكل، راح نعلم البداية تاعي. الآن نسجنا فيها الغرزة اللي نسجنا فيها غرزة الإكس، أيضا نكرر ننسج فيها غرزة ثانية، يعني 2 من غرزة الإكس في غرزة واحدة، ونكمل ننسج 8 من غرزة الإكس عادي. سبعة 8. لاحظوا معايا هنا في السلسلة هنا تلاحظوا معايا باللي هذه السلسلة اللي نسجنا فيها 3 من غرزة الإكس، راح ننسج في كل غرزة ننسج 2 من غرزة الإكس، راح ننسج 1 في نفسها ننسج غرزة ثانية، أيضا ننسج 2 في نفس الغرزة 1 2. الغرزة الموالية أيضا ننسج 2 من غرزة الإكس، راح يكون عندي المجموع هو 6 من غرزة الإكس في هذا الجانب. الآن نكمل وننسج 8 من غرزة الإكس عادي، 1 2 3 4 5 6 7 8. لاحظوا معايا قعدوا لي هنا غرزتين، راح ننسج في الغرزة الأولى 2 من غرزة الإكس 1 2 في نفسها، في الغرزة الموالية أيضا ننسج 2 في نفس الغرزة 1 2. ولاحظتوا في البداية هنا نسجنا 2 من غرزة الإكس، المجموع راح يكون 6 من هذا الجانب وفي هذا الجانب. راح ننسج غرزة الإكس، هذه البداية تاعنا. الآن مرحلة راح ننسج هذه غرزة واحدة من غرزة الإكس عادي، في الغرزة الموالية راح ننسج 2 من غرزة الإكس 1 2. الآن نكمل وننسج 8 من غرزة الإكس. هنا 8 من غرزة الإكس، راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس
وفي الغرزة الموالية راح ننسج 2 في نفس الغرزة بهذا الشكل في نفسها. راح نكرر بنفس الطريقة أيضا، ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس، وننسج في الغرزة الموالية 2 في نفس الغرزة، 1 2. هذه الطريقة راح نكررها 3 مرات، 1 2 1 2. الآن أيضا راح ننسج واحدة من غرزة الإكس، 2 في نفس الغرزة، 1 في نفسها 2. هذه الطريقة راح نكررها 3 مرات. نكمل نسج 8 من غرزة الإكس عادي، نفس الطريقة اللي عملناها في هذا الجانب. أيضا احنا ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس، في الغرزة الموالية ننسج 2 في نفس الغرزة، 1 2 1 2. نكررها 3 مرات. أيضا ننسج واحدة من غرزة الإكس و2 في نفس الغرزة. ولاحظتوا معايا في البداية أيضا نسجت هنا غرزة واحدة و2 في نفس الغرزة، يعني نفس الجانب هنا راح يكون هنا. راح ننسج غرزة واحدة، الآن راح ننسج 2 من غرزة الإكس عادي، هنا 1 2. في الغرزة الموالية راح ننسج 2 في نفس الغرزة، 1 2. وراح نكمل ننسج 8 من غرزة الإكس عادي، ثمانية بهذا الشكل. الآن راح ننسج 2 من غرزة الإكس عادي، هنا 1 2 راح تنسجيهم عادي، ومن بعد في الغرزة الموالية ننسج 2 في نفس الغرزة، عندنا 1 2. راح نكررها 3 مرات. ننسج 2 من غرزة الإكس عادي و2 في نفس الغرزة، ننسج 2 من غرزة الإكس عادي و2 في نفس الغرزة، وراح نكمل ننسج 8 من غرزة الإكس عادي. ثمانية. الآن راح ننسج هنا 2 من غرزة الإكس عادي و2 في نفس الغرزة، 1 2. 2 من غرزة الإكس عادي، هنا 1 1 2 بهذا الشكل. الآن هنا نسجنا 1 2 3 4 حلقات. الآن راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح تحافظي على نفس المجموع وترتفعي ب4 حلقات حتى يكون المجموع الكامل 8 حلقات. راح تنسجي عادي. هنا بعد ما ارتفعت ب4 حلقات بنفس المجموع صار عندي كامل حلقة 8 حلقات. الآن حلقة 9 راح ننسج 10 من غرزة الإكس عادي، راح ننسج 10 من غرزة الإكس وننسج 2 بنصف سلسلة. هنا راح نقلص العمل تاعي بهذا الشكل، وننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس عادي و2 بنصف سلسلة. حنكررها 7 مرات. أيضا ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة.
غرزة واحدة من غرزة الإكس، 2 بنصف سلسلة، بهذا الشكل. خمسة، شوفوا قداه جاتنا هنا، عندنا غرزة، 2 3 4 5 6، وهذا النصف يعتبر ثاني 7. تكرريها 7 مرات ونكمل نسج 10 من غرزة الإكس. راح نسجوها عادي، 10 من غرزة الإكس، راح نسج غرزة، الآن أيضا راح نسج 10 من غرزة الإكس عادي. هنا 1 2 10 من غرزة الإكس عادي. وراح نقلص العمل تاعي أكثر. راح ننسج الآن نصف سلسلة، 2 بنصف سلسلة فقط. راح ننسج 1 2 بنصف سلسلة، هنا 2 3 4 5 6. راح ننسج 7 من غرزة الإكس، والباقي 9 من غرزة الإكس عادي ننسجهم نورمال من غرزة الإكس 9. اللي بقاو الغرز راح تنسجيهم عادي. راح ننسج غرزة الإكس، الآن في البداية راح ننسج 6 من غرزة الإكس عادي، ستة. الآن راح ننسج 2 بنصف سلسلة، راح ننسج 1 2 3 4 5 6. 2 بنصف سلسلة، ونكمل ننسج باقي الغرز من غرزة الإكس. هنا 6 7. هنا جاوني أنا 8 من غرزة الإكس. حافظوا أخواتي، حافظوا على نفس الحساب اللي عطيته لكم. لاحظوا معي هنا الشكل اللي بعد ما قلصت العمل تاعي، هنا أخذ شكل قدم. الآن نكمل نسج عادي غرزة الإكس بدون زيادة أو نقصان، وراح نرتفع
ب5 حلقات، 5 9 10 11 12 19 20. المجموع هو 20 من غرزة الإكس. إذا راح نرتفع ب5 حلقات ونحافظ على نفس المجموع هو 20 من غرزة الإكس. هنا بعد ما ارتفعنا ب5 حلقات وحافظنا على نفس المجموع هو 20، من البداية هنا راح تكون 16 حلقة. الآن راح نرتفع آخر حلقة عندنا باللون الأبيض، راح ننسج بنصف سلسلة. هذه البداية. الآن راح ننسج بالنصف من الداخل، ننسج غرزة الإكس عادي، أيضا 20 من غرزة الإكس. راح ننسج النصف فقط، لأنه النصف هذا من بعد راح ننسج عليه حاشية بشكل مختلف. احنا راح نبداو هنا من البداية، نحافظوا على نفس المجموع هو 20. من غرزة الإكس بنصف سلسلة. الآن قبل ما نغلق راح ندخل لون البيج. قبل ما ندخلوا الحلقة الثانية راح ندخلوها بهذا الشكل، راح ندخل اللون المخالف. راح ننسج عادي غرزة الإكس، نحافظ على نفس المجموع أيضا هو 20. راح ننسج عادي غرزة الإكس، كما ننسج 20 أيضا من غرزة الإكس. بالنسبة للخيط راح تعملي عقدة هنا تضمنيه بلي الخيط من بعد ما يتحلقش. نكمل النسج عادي غرزة الإكس، نفس المجموع هو 20 من غرزة الإكس، نحافظوا عليه على كامل الحلقة. لاحظوا معي راح ننسج هذه الحاشية، أكيد ظاهرة معكم هنا في نصف السلسلة اللي خليته من الخارج هو اللي راح ننسج فيه. بهذا الشكل راح ندخل في النصف باللون الأبيض، راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس، ومن بعد السلسلة الثانية نسحب الخيط ونعمل منزلقة مباشرة. هنا بتوضح لكم هذه السلسلة، هذا السطر اللي راح ننسج فيه نعمل سلسلة واحدة، من بعد في السلسلة المقابلة راح ننسج منزلقة.
هكذا. أيضا نعمل سلسلة نسج منزلقة، نعمل سلسلة ونسج منزلقة بهذا الشكل. مرة نعمل سلسلة نسج في الغرزة الموالية منزلقة. بهذه الطريقة راح تكرريها وحيخرج لك بهذا الشكل. هذه الحاشية مثل الجورب. تكمليها بنفس الطريقة على كامل الحلقة. لاحظوا معي الحاشية هنا كيف خرجت لي بهذا الشكل. الآن نجيو للساق. بالنسبة للساق راح تحافظي على نفس المجموع، هو 20 من غرزة الإكس، وترتفعي 25 حلقة. يعني من لون الباج هنا تبدي تحسبي 1 2 3 4 حتى 25. هذا هو الارتفاع اللي راح تعمليه، وتحافظي على نفس المجموع هو 20 من غرزة الإكس. لاحظوا معي البنات هنا كنت ارتفعت ب25 حلقة باللون البيج، خرج لنا الساق بهذا الشكل. الآن راح نجمل الرجلين مع بعض بهذه الطريقة. لاحظوا معي راح تساويهم مع بعض. المكان، لاحظوا المكان اللي حبسنا فيه هنا، لازم نسويهم مع بعض، وهي يكونوا هذه الجهة متساوية متطابقة. وأصلا هي خرجت لنا تلقائية، يعني مع الحسابات خرجت لنا يعني طابقة معها. الآن احنا هنا راح ننسج 7 سلسلة فيها 7. 1 2 3 4 5 6 7. الآن راح ننسج سلسلة فيها 7، راح نلصقها بالرجل الأخرى. لازم تطابقوهم مع بعض بهذا الشكل. نسج غرزة الإكس. من بعد نكمل نسج 20 من غرزة الإكس عادي نفس القياس. راح نكمل نسج 20. الخيط هذا نخفيه وننسج عليه. نسجنا 20 من غرزة الإكس. هنا رانا في الجانب الآخر، لفينا وسجنا 20. الآن هذه السلسلة نسجنا فيها 7، راح نسج 7 من غرزة الإكس. راح نسج فوقها 7 من غرزة الإكس. لاحظوا معي هنا في السلسلة نسجت عليها 7 من غرزة الإكس فوقها. من بعد راح نكمل نسج عادي غرزة الإكس ونفس المجموع هنا 20.
الآن راح نكمل ننسج 7 من غرزة الإكس أيضا. هنا بعد ما كملت 20 من غرزة الإكس راح ننسج 7 من غرزة الإكس. وجدنا بهذا الشكل. الآن بداية ساعة نحن نعلموها هنا غرزة واحدة من غرزة الإكس حتى تعلمي البداية نتاعك. هنا راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع. نسجنا هنا 20، هنا 7، 20، 7 من غرزة الإكس. راح نرتفع بحلقتين بنفس المجموع. هنا بعد ما ارتفعت بحلقتين بدون زيادة أو نقصان، في الحلقة الموالية راح ننسج 8 من غرزة الإكس عادي. في الغرزة الموالية راح ننسج 2 في نفس الغرزة. عندنا 1 2 في نفسها. نكمل نسج 8 من غرزة الإكس عادي. من غرزة الإكس. الآن في الغرزة الموالية راح ننسج 2 في نفس الغرزة. عندنا 1 في نفسها 2. نكمل بنفس الطريقة، ننسج 8 من غرزة الإكس عادي و2 في نفس الغرزة على كامل الحلقة. هنا بعد ما نسجت 8 من غرزة الإكس عادي و2 في نفس الغرزة من غرزة الإكس، الآن راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع الحلقة ونرتفع ب7 حلقات. راح نرتفع ب7 ونحافظ على نفس المجموع. هنا بعد ما ارتفعنا ب7 حلقات وحافظنا على نفس المجموع، الآن راح ننسج 8 من غرزة الإكس عادي. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. الآن راح نبدأ نقلص العمل تاعي. راح ننسج 2 بنصف سلسلة بهذا الشكل. نكمل ننسج أيضا 8 من غرزة الإكس عادي و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. هنا بعد ما ارتفعت ب8 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة، الآن راح نرتفع بحلقتين. ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع. راح نرتفع حلقتين. هنا بعد ما ارتفعت بحلقتين بدون زيادة أو نقصان، الآن راح ننسج، هذه تعتبر غرزة واحدة، راح ننسج 7 من غرزة الإكس عادي راح نقلص العمل تاعي بنسج 2 بنصف سلسلة، ونكمل أيضا ننسج 7 من غرزة الإكس عادي و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. هنا بعد ما ارتفعنا ب7 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة، هنا كنا قلصنا العمل تاعنا، وكانت من البداية هنا هي 15 حلقة. الآن حلقة 16 راح ننسج فيها عادي بدون زيادة ونقصان، راح نرتفع ب5 حلقات، يعني من 16 حتى 20 حلقة. راح تنسجي وتحافظي على نفس المجموع. بعد ما ارتفعنا ب5 حلقات وحافظنا على نفس المجموع، الآن راح ننسج 6 من غرزة الإكس عادي ننسج 6 من غرزة الإكس عادي، من بعد ننسج 2 بنصف سلسلة بهذا الشكل. وراح نكرر هذه الطريقة 6 من غرزة الإكس عادي و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. بعد ما نسجنا 6 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة، الآن راح نكمل نسج عادي بدون زيادة أو نقصان، راح نحافظ على نفس المجموع ونرتفع ب9 حلقات أيضا. لاحظوا معي هنا بعد ما ارتفعنا ب9 حلقات وحافظنا على نفس المجموع،
الآن راح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. هنا حلقة 31 راح ننسج 5 من غرزة الإكس، ننسج 2 بنصف سلسلة. بهذا الشكل راح نكرر ننسج 5 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. بعد ما نسجنا 5 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة، الآن نصعد وننسج 4 من غرزة الإكس. لاحظوا معي أنا راني حنقلص العمل. 2 راح ننسج 4 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة بهذا الشكل. أكيد بنفس الطريقة راح نكرر ننسج 4 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. لاحظوا معي الآن راح نرتفع وننسج 3 من غرزة الإكس عادي. 1 2 3. راح ننسج 2 بنصف سلسلة. أكيد بنفس الطريقة راح ننسج 3 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. الآن راح نرتفع ننسج 2 من غرزة الإكس عادي. 1 2 2 بنصف سلسلة أيضا. ونكمل نسج الحلقة 2 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة على كامل الحلقة. هنا بعد ما نسج 2 من غرزة الإكس و2 بنصف سلسلة، المجموع هو كان 18 من غرزة الإكس. الآن راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، نحافظ على نفس المجموع هو 18 من غرزة الإكس، ونرتفع ب4 حلقات. هذا الجزء هو جزء الرقبة، راح نرتفع ب4 حلقات ونحافظ على نفس المجموع هو 18 من غرزة الإكس. هنا بعد ما ارتفعنا ب4 حلقات كان المجموع هو 18 من غرزة الإكس. هذه هنا شكل الرقبة. لاحظوا معي هنا كنا خلصنا عمل الجسم وخرج لنا بهذا الشكل. إذا انتظروني في فيديو قادم راح نوريكم بقية الأجزاء الدمية إن شاء الله.